kita minta kepada beliau memanjatkan doa supaya apa hajat kita, apa cita-cita kita Tuhan luruskan, apa maksud kita Tuhan yang kabulkan. Allah. آمين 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 إن شاء الله. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتم مقاصدنا ومقاصدكم يهدينا وإياكم ويهدي التجار لا يبخلون الذي بخيل ورن كان خير ثم صدقة صوفه مدرسة هنا لا في الدنيا لا الآخرة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوها عند الله هذا اللي قال أن كان صدقة ثابت في الآخرة إلى رسائلان إلى مناسبة هداية وصلاح وتوفيق سمية مريد بسلام بس علمه ينفع علما نافعا ورزقا واسعا وعملا مقبولا والى حضرة النبي